الفصل الثالث: الحياة على الكرة الأرضية، ماهيتها. وعند جمهرة الفسيولويين أن الحياة نوع من الحياة من العسير تعريف التوازن بين الأفعال الكيميائية والطبيعية المعقدة، وكلما نجم حافز يضيع هذا التوازن بادر البروتوبلازم إلى إعادته، أما إذا عجز مات الكائن حتما. ووجب أن نرجع هذا العجز إلى أن الحافز كان من القوة، بحيث أصبح فقدان التوازن كبيرا لا يمكن إعادته. لقياس الحرارة التي الثرموبيل هذا، وقد استنبطت أداة جديدة يطلق عليها اسم، تطلقها العضلة حين تنقبض إلى 4 أجزاء من مليون جزء من درجة مقياس سنتيجراد. وثمة كواشف كيميائية أبانت أن هذا الانقباض لا يرجع إلى تأكسد السكر التي يحل محلها الحامض اللبنيك بتحول الفوسفين في الخلايا، بل إلى تكون مادة الفوسفين إلى العناصر التي تؤلفه، ثم إن الحامض اللبنيك يتحول بالتأكسد إلى ثاني أكسيد الكربون والماء. هذا هو المفروض أنه حين بردت القشرة الأرضية وهدأت الأمطار والعواصف والرياح الشديدة وذاب ماء البخار والغازات ونفذت أشعة الشمس رقيقة هينا، أصبحت الأرض صالحة لبدء الحياة فيها، فنبت النبات واخضر العود، ثم برز الحيوان من تربة الأرض ثمرة للتفاعل بين بعض موادها، بعد أن تدرج في مراحل عدة في ملايين سنين، ثم انتهى المزج والتفاعل بين 1 الحيوان، 2 والنبات، 3 ومواد الأرض، أو من أحد هذه العناصر الثلاثة إلى خلق الإنسان. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. قرآن كريم. غير أن الفيلسوف أرينيوس يذهب إلى أن قوة الدفع في الضوء قد دفعت جراثيم الحياة إلى الأرض، ذلك أن هذه الأشعة تدفع الجسم الذي تهبط عليه ثم تعود فتنسحب، كما أن المدفع يعود إلى الوراء بعد الانطلاق. أما قوة الدفع فهي أقل من 10 جرامات في الهكتار المربع، ومن ثم كانت قوة الدفع في الأشعة الشمسية على سطح الأرض 100 مليون كيلو جرام، وهي قوة تدفع جراثيم الحياة من الفضاء إلى الأرض، على أنه ليس من البعيد أن بعض هذه الجراثيم التي وصلت إلى الأرض قد انتقلت إلى بعض الأجرام الفلكية الأخرى، وعلى هذا تصل الحياة من الأرض إلى المريخ في 20 يوما، وإلى المشتري في 3 أشهر، وإلى نبتون في 14 شهرا، في منطاد إلى طبقة سيتل. ولما صعد منذ 10 سنوات العالم الأمريكي الستراتوسفير في الجو العالي، أبدت الخلايا الميكروسكوبية التي كان العالم قد وضعها على مقدمة المنطاد نشاطا غريبا، وزاد توالدها في وسط الهواء الرقيق والجو البارد جدا، والأشعة التي وراء البنفسجية المالئة الفضاء، وقد عادت الجراثيم حية إلى الأرض. وعند الفيلسوف كيزرلينج أن الحياة أزلية تنتقل في الفضاء من جرم فلكي إلى آخر، ومن مكان إلى مكان، وجراثيم هذه الحياة لا تفتأ تنتقل في الفضاء الفاصل بين هذه الأجرام إلى أن تهبط إلى الأجرام والأماكن التي تصلح حالتها الجوية والطبيعية لإيوائها ونموها وتكاثرها. وقد أيد العالم البريطاني الكبير اللوارد كلفن هذه النظرية قائلا إنه يحتمل جدا أن تكون الحياة قد وصلت إلى أرضنا من أجرام أخرى، ذلك أن المفروض أن النبات الذي في الأرض جزء من نبات يكسو سطح الكثير من الأجرام الفلكية، غير أن علماء آخرين يذهبون إلى أن هذه الأجرام بعضها مستقل عن بعضها الآخر، وعلى هذا لا يكون مصدر الحياة فيها جميعا واحدا.
أما الأستاذ رويه سيمونه الكاتب العالم في مجلة ميروار دي موند، فيرى أن عزلة بعض الأجرام عن بعضها الآخر عزلة خيالية، ذلك أن الكثير من الرجم والنيازك يهبط إلى الأرض من أجرام أخرى، وأن المحتمل أن تصحب جراثيم الحياة ما يصل إلينا من الرجم، وإن كان من الرجم ما يصل إلينا مصهورا على أثر احتكاكها بالهواء الذي ينشئ على سطحها حرارة تكاد تجعل الحياة مستحيلة. وعندي أن هناك برودة شديدة جدا من شأنها وقاية الجراثيم من أسباب الفناء كما فيما قدمنا سيتلو إثباته. وعند الأستاذ رويه أنه إذا أخذنا بهذه النظرية، نظرية وصول جراثيم الحياة إلى الأرض، وجب القول بأن هذه الجراثيم قد وصلت إلينا على دفعات، على حين أنه قد ثبت أن الحياة ظهرت على الأرض ومضت في سلك الارتقاء رويدا وتدريجا، فكان الكائنات الحية حلقات متتابعة في خط واحد. تقلبت الحياة على الأرض في مراحل كثيرة، على أن العنصر الأول الباعث على الحياة إنشاء وبقاء هو الحرارة التي تستمدها من الشمس. أما حرارة جوف الأرض فقليلا وتافهة. أن عمر الأرض فاصلة اليولويين، علماء طبقات الأرض الأكثر في الحياة وعند الأرضيين، بين 1500 مليون سنة إلى 2000 مليون، وأنها ستعيش مثل هذا العمر أو أطول منه. ويقال إن العصر الحاضر، ويقدر بالألوف من السنين، هو فترة تقع بين عصرين جليديين، أي إنه يحتمل أن تتجه الأرض نحو البرودة طويلا اتجاها من شأنه أن يغطي الجزء الكبير من كندا والولايات المتحدة الأمريكية وإسكندناوة بطبقة الجمد المشتق من ماء المحيطات، مما يفضي إلى قلته فإلى انحسار الماء عن الأجزاء البحرية غير العميقة، غير أنه قد يحدث أن تزداد الحرارة ازديادا من شأنه أن يذيب الجليد، ثم يزداد ماء المحيطات مغطيا الأراضي القليلة الارتفاع. أما الجنس البشري فإن عمر حياته على الأرض بين 300 ألف سنة و400 ألف، وأما النوع الإنساني فإن عمره 50 ألف سنة. وقد وسع الإنسان أن يتحكم في الأوساط المتباينة والطقوس المتغيرة تحكما لم يسهم مثله للحيوان، ذلك لأن الإنسان استطاع استخدام القطن والكتان والصوف والفحم والحديد والبترول والنحاس والقصدير والرصاص والمعادن، وهي نوع من الحيوان الأمشيمي بلاسينتاليا. وعند الأرضيين أنه بعد أن عاشت الثدي بين أكثر من 2 سنة و3 ملايين انقرضت، وكذلك انقرضت الجياد ذوات الأصابع 3 والجمال ذوات ال4. 1. العصر الإيازويكي. هذا ولا نزال نستند في وقوفنا على مظاهر الحياة الأولى وأسبابها إلى ما تخلف على الأرض من العلامات والأحافير وبقايا الأشياء الحية في صخور منسقة طبقة فوق أخرى. ففي الأحجار الكلسية والرملية والأردوازية كشفت عظام وقشر وألياف ونسيج وفاكهة وجذوع أشجار وآثار أقدام وخدوش محفورة إلى جانب العلامات المتموجة الناشئة المدى والجزر وعن سقوط الأمطار في العصور القديمة جدا. ومن فحص هذه الأشياء كلها في جلد ودقة وقف العلماء على جانب من تاريخ الحياة على الأرض، ذلك أن رواسب صخور قد لا تكون منسقا طبقة فوق طبقة، بل قد تتخذ مكانا منحرفا وطريقا معوجا بعضها مختلط بالبعض الآخر، مما يجعل الفحص شاقا مرهقا.
ويقدر عمر هذه الصخور والبقايا ببليون و600 مليون سنة. ويطلق على العصر أو عدم الحياة. وفي شمال أمريكا صخور أزوكية يقدر أليأزويكي الأول لها اسم العصر. الأرضيون علماء طبقات الأرض أنها ترجع إلى 800 مليون سنة. أما قبل هذا التاريخ فإنه ليس ثمة ما يبين كيف استقل الماء عن اليابسة، إذ ليس هناك علامات حياة لأي نوع من الكائنات. 2. عصر البليزويك الأدنى. كلما اقتربنا من عصر التاريخ زاد وقوفنا على الحياة الماضية، فيبدأ عصر البليزويك الأدنى، أي العصر الذي وضحت فيه أمارات الحياة كبقايا أنواع الحيوان البسيطة والدنيئة، وقشر المحار والقواقع وجذوع الحيوانات المائية ورؤوسها والأعشاب البحرية، وبقايا الديدان البحرية والقشريات. ثم ظهرت مخلوقات دنيئة كقمل النبات وكالزواحف التي تطوي أنفسها فيما يشبه الكرة وذوات الفصوص 3. وبعد بضع ملايين من السنين ظهرت العقارب البحرية التي كان طول بعضها 9 أقدام. وليس هناك علامات عن أي نوع من الحياة على الأرض، نباتا كان أم حيوانا كالسمك والفقريات، فإن كل ما خلفه لنا ذلك العصر النبات والكائنات الحية هو الدنيئيات الجذرية المطمورة. ولتقريب فهم حالة هذه البقايا علينا أن نضع تحت المجهر نقطة من الماء المأخوذ من بركة صخرية أو حفرة مرغوة. ومما ينبغي التنبيه عليه هنا أن الألوف والملايين مما كان يعيش قبل عصر التاريخ لم تتخلف منه آثار تدل عليه، لأن ما احتفظت به الطبيعة للتاريخ هو ما تصلب وتجمد، وما في وسعه أن يكسو نفسه بغطاء ماء أو قشرة. على أن الأرضيين علماء طبقة الأرض قد يعنيهم أن يقعوا على شيء من شتيت الفحم أو رشاشه لدراسته والأنباء عنه. 3. هل ظهرت الحياة فجأة أو تطور؟ وهناك نظريات متباينة حول نشوء الحياة النباتية والحيوانية والإنسانية على الأرض، وحسبنا أن نذكر هنا النظريتين الأساسيتين، فإن أولهما تذهب إلى أن الحياة ظهر فجأة، أي إنه حين استقلت الأرض برقعتها برزت هضابها ووديانها وزرعها وحيوانها وإنسانها، إذ إنه ليس ثمة دليل علمي صحيح لا يتداخله شك يؤكد لنا أن الحياة تطورا بدأت دنيئة هينا رقيقة نباتا ثم حيوانا فإنسانا بدائيا فمتحضرا، أي تطور نقطة عضويا. أما ثانية النظريتين فتذهب إلى نقيض النظرية الأولى، ذلك أن الحياة المؤلفة الفرديات الكيانية التي تتحد بمواد أخرى أو تتخذها غذاء، والتي تتوالد وتنتج ما يخلفها. وقد ثبت أن الخلف يحمل إلى صفات مشتقة من السلف أشياء أخرى مختلفة عنها، وأن انتقال النبات والكائنات الحية إلى أماكن أخرى يغير من طباعها، أو أن الحياة ترجع إلى ذرات ترى ميكروسكوبية سين صفاتها. وعند العالم الروسي التي تملأ فضاء الكون، وأن هناك جراثيم تقاوم الحرارة والسموم، وجراثيم تعيش غير الأكسين. 4. عصر السمك. هذا وقد بدأت الأسنان والمخالب قليلة في الكائنات البحرية كالعقارب البحرية، ثم ظهر جيل آخر تخلقت فيه الأعين والأسنان تمت والأعضاء المساعدة على العوم، وهذه هي أنواع الحيوان الفقري والسمك البدائي، وكان يعرف باسم الفقريات. ثم زادت الأسماك ونمت
ومنها ما ينتسب إلى فاصلة بعصر السمك وانتشرت في صخور الديفون وعرف عصرها المعروف اليوم بالأرشي أو القرشي وكلب البحر. وكانت هذه الأنواع البائدة تجري في الماء وتفقز وتثبي في الهواء وتأكل الغصون والأوراق الخضراء بين الأعشاب، وأحدث نشوئها حياة جديدة في الماء العالمي بعد هدوئه الطويل، وكان طولها لا يزيد على 20 قدما، والقليل بين قدمين وثلاثة والأكثر صغير جدا. وقد استقصى الأرضيون معرفتهم الحالية بها عن طريق فحص الخلف واستيعابه تدرج نشوء بيضه ونموه. وكان سلف هذه الأنواع البائدة كائنات دنيئة سابحة ناعمة البدن، منشئة شيئا صلبا كالأسنان، كما كانت أسنان الورانك وكلب البحر تغطي فمه، متصلة عند شفة بالقشر المحدب فيما يشبه الأسنان كاسيا أكثر الجسم. 5. على اليابسة. عند الأرضيين أن الحياة بدأت في الماء ثم انتقلت إلى اليابسة خلال الملايين من السنين، فكان هناك رؤوس الصخور والمرتفعات العارية تحت الشمس والأمطار، ولم يكن هناك تربة لأن دودة الأرض التي تساعد على وجودها وخصبها لم تنشأ بعد، وليس هناك نبات يفتت الأرض إلى الطمي، ولم يكن هناك طحلب ولا حشائش أو شيبة أو أشنة. 6. عصور الجليد. وقد استهدفت الأرض للصنوف من الطقس لأسباب لم تعرف على وجه اليقين بعد، لتغيير في شكل مدارها وأشكال القارة، بل قد يكون في حرارة الشمس ذاتها، مما أفضى إلى التعرض المساحات الواسعة إلى عصور من الجليد الجمد، وبعدئذ ظهر الدفء. ويبدو أن الأرض قد انشقت وانبعثت منها خطوط بركانية ومرتفعات، وأن البحار قد زادت عمقا، وأنه بعد أن هدأت طويلا نزلت الثلوج وهطلت الأمطار على قمم الجبال، وناقلة إياها إلى البحر مخفضة عمقه، وعلى الطينية والهضاب مفتتة الرواسب الأجرية. هذا شهدت الكرة الأرضية عصورا بلغت فيها المرتفعات أعاليها والبحار أبعد غوارها، كما شهدت مرتفعات أقل علو وبحارا أقل غورا، على أن سطح الأرض قد احتفظ ببرودته الشديدة طويلا، فكان ثمة عصور ثلجية. نقطة عديم الحياة في العصر الإيزويكي. 7. عصر البرمائيات. أخذت الحياة تدب على الكرة الأرضية منذ ظهرت البحار القريبة الغور والمستنقعات، فانتقلت الحياة إلى اليابسة، وبعد أن اجتازت هذه الحياة الملايين من السنين في الماء ثم على اليابسة اتخذت لها صورة أوضح، فبدأت الحياة النباتية ثم تبعتها الحياة الحيوانية. كان النبات في بداية ظهوره على شكل نسيج خشبي يكفل له وظيفة السيقان وامتصاص الماء، ويظهر على صخور نبات السراخس والطحلب والأمسوخ. ثم تبعو هذه الوان الحيوان الدنيء مثل 44 والدودة الألفية الأرجل والحشرات البدائية، وكذلك ما يمت بصلة إلى سرطان أبو جنبو، والعقارب التي تطورت إلى العناكب، والعقارب البرية ثم الفقريات. وكان من الحشرات البدائية فراشة يبلغ طولها 29 بوصة، وقد أعدت هذه الدنيئيات نفسها لتتنفس الهواء، إذ كانت وهي في الماء تتنفسه من الماء ذاته، وذلك بنشوء غطاء للخشوم البدائي لوقف التبخر، أو بمد مجار أو أي أعضاء تنفسية داخل الجسم وترتبها إفرازات مائية، وصارت المثانة السابحة للسمكة عضوا تنفسي مستكنا، أي رئة مشتقة من الزور. ثم زالت شقوق الخيشوم إلا واحدا،
أصبح طريقا للأذن وطبلاتها. وهنا استطاع الحيوان أن يعيش في الهواء على أن يعود إلى حافة الماء لكي يضع بيضه ويفقسه. ومن ثم كانت البرمائيات التي تعيش في الماء وعلى اليابسة، والورلة هي الأولى على اليابسة، وكانت تعيش إلى جوار المستنقعات وفي الأماكن الرطبة. وكانت الأشجار ذاتها برمائية، أي تعيش على اليابسة وفي الماء، وكان غير مثمرة واضعة بذرتها في الماء. هذا هو عصر الكربون، الفحم، عصر البرمائيات، موطنه المستنقعات والماء. الضحل. أما التلال والمرتفعات فكانت لا تزال عارية لا حياة فيها. 8. المادة في الحياة. عند علماء الإنسان البدائي أن المادة في الحياة تتألف من عنصر واحد، في رأي بعضهم أنه الماء، وعند آخرين أنه الهواء أو النار. ثم جاء علماء المصريين والصينيين منذ 1500 قاف ميم فقدروا أن العناصر 4 هي تراب والهواء والنار والماء. وجاء في ثغورس في 600 قنطام فصاغ نظرية العناصر 4 صياغة علمية جديدة، ذاكرا أن لهذه العناصر صلة وثيقة بالحرارة والبرودة والرطوبة والجفاف. وقفا آخرون اخفوا في ثغورس مقابلين بين العناصر 4 وبين ما في الكون من الفصول 4 وأركان الأرض 4 والرياح 4 وأنهار الجنة 4 والأرواح 4 والملائكة الحارسة 4. ولعلنا في غنى عن القول بأن هذا التقدير لم يصب الشاكلة الصواب، فإن العناصر تبلغ نحو الماء من 1 إلى 8 توالد المادة. هذه الظاهرة المشهودة في الحياة ترجع إلى توالد المادة ذات العناصر العديدة، اندماج بعضها في بعض ينشأ النبات والحيوان ويتكاثران، فتنبض الدنيا بالحركة وتعمر بالتوالد والتكاثر. يحدث التكاثر والتوالد بانقسام الحيوان إلى فاصلة الأميبيا وفي أدنى أنواع الحيوان أي قسمين. ومن الحيوان ما يبدأ الجنين على الجسم الأصلي نتوءا مضطرد النمو إلى أن يستوي حيوانا مستقلا. أما في الهيدران أو أخطبوط الماء العذب فإن الجنين يكون متصلا بأمه إلى أن يستكمل نموه. أما أكثر الأنواع في النبات والحيوان فيحدث التوالد والتكاثر فيها باندماج نواة الخلية المذكرة بنواة الخلية المؤنثة في خلية الزيجوت. وهناك تكاثر البكري في الحيوان والنبات، وهو أن يتم التوالد بنواة الخلية المؤنثة وحدها، وهي البيضة كما الذي يعيش في المستنقعات. أما برغوث الماء فهناك أفراد مذكرة الفا في الحيوان المائي وأخرى مؤنثة، ومن هذه المخصب ذو القشرة الصلبة وغير المخصب البكري. وتتلاقح حشرات المن في أوقات خاصة كالخريف. ومن التكاثر البكري بيض النحل، ذلك أن الملكة تجتمع بقرينها مرة واحدة في العمر فتودع الخلايا المنوية كيسا ينفتح في قناة يمر فيها البيض إلى الخارج بارتخاء العضلات وانقباضها. وفي نبات النوشيرن التحلب الأخضر تنمو كل من الخلية المذكرة والخلية المؤنثة فيكون فردا. هذا ومن النبات ما يعيش على نبات آخر كالمزالت الذي ينمو في فرنسا وإنجلترا متطفلا على شجر التفاح، إذ تتعمق ممصاته في انسجته ممتصة الماء والأملاح الذائبة فيه. ذلك أن النبات يتناول غذاءه إما من الأرض بامتصاص جذوره محاليل الأملاح، وإما من الجو بامتصاص الأجزاء الخضر الكلوروفيل من النبات غاز الكربون الذي يؤلف مع الماء المادة السكرية.
على أن من النبات ما يأكل الحيوان مثل نبات الجرة في بلاد الملايو وفي حديقة الزهرية بالقاهرة وحمول الماء في الواحات الخارجة المصرية، ففي بعض أوراق النبات هذه ما ينطوي انطواء يشبه الجرة إلى مسافة 10 سنتيمترات، مفرزة سائلا متخمرا ورحيقا يجذب الحشرة إليه فتنزلق إلى القاع، وهنا يبتلعها النبات.